الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. الحديث الخامس من الباب الأول، باب ما جاء في خلق النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام الترمذي رحمه الله: حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير، شسن الكفين والقدمين، ضخم الرأس ضخم الكراديس، طويل المسربة، إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحت من صبب، لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه في وصف النبي صلى الله عليه وسلم أنه لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل، لا بالطويل البائن ولا بالقصير القصير المتردد، بل كان الرسول صلى الله عليه وسلم متوسط القامة معتدل القامة مائلا إلى الطول، كما سبق في الأحاديث الماضية تفصيله. شسن الكفين والقدمين. ابن بطال رحمه الله فسر وقال: المراد منه أن كف النبي صلى الله عليه وسلم كانت ممتلئة لحما، وكذلك قدمي النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه الصفة محمودة في الرجال دون النساء، دليل على قوة الإنسان. وفي القاموس معنى شسن من باب كرم ومن باب سمع شسنا وشسونة، غلزت وخشنت. يقول الأسمعي: شسن الكفين غليزهما. يرد هنا سؤال: أن شسن الكفين يدل على غلز كف النبي صلى الله عليه وسلم، وقد صح فيما رواه البخاري عن أنس رضي الله عنه أن كف النبي صلى الله عليه وسلم كانت لينة. يقول أنس رضي الله عنه: ما مسست خزا ولا حريرا ألين من كفه صلى الله عليه وسلم. الجواب: العلماء قالوا في الجمع والتوفيق بين الحديثين، قالوا أن الغلز كان باعتبار واللين كان باعتبار آخر. الغلز كان في العظام واللين كان في الجلد واللحم، فاجتمع للنبي صلى الله عليه وسلم نعومة البدن وقوة البدن مع اللين في جلد النبي صلى الله عليه وسلم وفي لحم النبي صلى الله عليه وسلم. مع اللين كان بدن النبي صلى الله عليه وسلم قويا، لم يكن ضعيفا مثل النساء. وقال بعض العلماء: الغلز يكون في كف النبي صلى الله عليه وسلم وقت العمل في الجهاد أو مهنة أهله، واللين باعتبار أصل خلقته، إذا ترك ذلك العمل صار كفه صلى الله عليه وسلم إلى أصل جبلته من النعومة. ثم قال: الضخم الرأس. وفي بعض الروايات ورد عظيم الهامة، ومعناه واحد، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم كان عظيم الرأس في حد الاعتدال، وهذا محمود في الرجال، دليل على قوة الإنسان، علامة الإنسان القوي، ويدل على كمال القوة الدماغية، دليل على نجابة صاحبه. ضخم الكراديس. وفي بعض الروايات جليل المشاش، ومعناهما واحد، يعني أن رؤوس العظام كانت ضخمة، وضخامة رؤوس العظام دليل على ضخامة الأعضاء. الأعضاء كان المراد منه أن أعضاء النبي صلى الله عليه وسلم كانت ضخمة، وهذا كذلك دليل القوة، محمود في الرجال ودليل على قوة صاحبه ونجابته. الكراديس جمع، واحده كردوس، كل عظمتين التقيا في مفصل هو كردوس، كالركبتين والمرفقين والمنكبين. ثم قال: طويل المسروبة،
المسروبة هو الشعر الخط الدقيق من الشعر بين الصدر والسرة، يبدأ من اللبة إلى السرة، كان موصول بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخيط، ولم يكن على بطن النبي صلى الله عليه وسلم ولا على صدر النبي صلى الله عليه وسلم شعر غير ذلك، كما ذكر البيهقي رحمه الله في دلائل النبوة، وقال: كان للنبي صلى الله عليه وسلم شعرات من سرته تجري كالقضيب، ليس على صدره ولا على بطنه غيرها. ثم يصف مشي النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحت من صبب، كأنما ينحت من صبب، هذا بيان. تكفأ إذا مشى تكفأ تكفؤا، يعني يميل إلى الأمام، التمايل إلى القدام، كأنما ينحت من صبب، كأن الذي ينزل من العلو إلى الأسفل، صبب الحدود، والينحت يعني ينزل، كأنما ينزل في موضع منحدر. العلماء ذكروا في مشي النبي صلى الله عليه وسلم 3 أقوال. قالوا: المراد إذا تكفأ تكفؤا المراد منه الإسراع، والقول الثاني قالوا أن المراد منه الميل إلى الأمام، والقول الثالث المراد منه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع رجله من الأرض في مشيه، يرفع رجله رفعا ثابتا قويا، ولا منافاة بين هذه الأقوال الثلاثة، لأن كل هذه الصفات كانت مجتمعة موجودة في مشي النبي صلى الله عليه وسلم. مشي النبي صلى الله عليه وسلم كان فيه الإسراء، ومشي النبي صلى الله عليه وسلم كان فيه الميل إلى الأمام، ومشي النبي صلى الله عليه وسلم كان فيه رفع الرجل من الأرض رفعا قويا. الرفع الرجل من الأرض والإسراء في المشي هو دليل على قوة الإنسان، وهذا مشي محمود، وبخلاف مشي العاجز والكسلان الذي يقارب الخطى ويتماوت في المشي ويكون ضعيف في المشي، مثل مشي المريض، فهذا المشي هو مشي مذموم. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يمشي وكان في مشيه قوة، وهكذا كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وكما في حديث أبي سلمة رضي الله عنه رواه البخاري في الأدب المفرد يقول: لم يكن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم متحزقين ولا متماوتين. ولما رأت عائشة رضي الله عنها فتيانا يقصدون في المشي ويتكلمون رويدا، فقالت: ما هذا؟ فقالوا: نساك. فقالت: كان والله عمر إذا تكلم أسمع، وإذا مشى أسرع، وإذا ضرب أوجع، وهو الناسك حقا. رواه ابن سعد في الطبقات. فبعض الناس يرون هذا من الورع والتقوى، كما في حديث عائشة رضي الله عنها. وعائشة رضي الله عنها زمت وردت عليهم وقالت: ليس هذا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم، من هدي أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. عمر رضي الله عنه كان يسرع، وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم كان يسرع في المشي. وأما الميل إلى الأمام
صفة الميل إلى قدام في مشي النبي صلى الله عليه وسلم هذا دليل التواضع، بخلاف مشي المتكبرين المتبخترين الذين يرفعون رؤوسهم ويمدون أيديهم، وهذا المشي هو مشي مذموم. الله سبحانه وتعالى نهى عن هذا المشي، مشي المتكبر، في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. وفي الحديث ما رواه الطبراني في الأوسط وإسناده حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مشت أمتي المطيطاء وخدمتهم فارس وروم سلط بعضهم على بعض. المطيطاء معناه هو التبختر ومد اليدين في المشي، فهذه المشي مكروه. قال العلماء: ويجوز مشي التكبر في حرب الكفار في القتال، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن من الخيلاء ما يبغض الله ومنها ما يحب الله، فأما التي يحب الله فاختيال الرجل عند القتال. ورواه ابن هشام وابن كثير أن أبا دجان رضي الله عنه كان رجلا شجاعا يختال عند الحرب، يعني يمشي مشية التكبر، فحين رآه الرسول صلى الله عليه وسلم يتبختر بين الصفين قال: إنها لمشية يبغضها الله إلا في مثل هذا الموطن، يعني في الحرب يجوز. فكان مشية النبي صلى الله عليه وسلم مشية التواضع. ثم قال علي رضي الله عنه: لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم، فهو سيد الأولين والآخرين، لم يكن مثله في الأولين ولا في الآخرين. نفي المثل يدل عرفا على أنه لا يوجد أحسن منه، لأن إذا لا يوجد مثله فلا يوجد أحسن منه بالطريق الأولى. وهذا الحديث يدل على أن الرسول صلى الله عليه وسلم ليس له مثل، ليس له شريك في الحسن، ولا يشبه أحد، كما قال البوصيري في القصيدة البردة: منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يرد هنا سؤال: أن الأحاديث التي في إثبات الشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الصحابة وغيرهم الذين يشبهون الرسول صلى الله عليه وسلم، كما روى أنس رضي الله عنه وقال: لم يكن أحد أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي. وفي حديث الترمذي عن علي رضي الله عنه قال: الحسن أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم بين الرأس إلى الصدر، والحسين أشبه به ما كان أسفل من ذلك. والجواب أن نفي الشبه هو باعتبار جميع الصفات، لا أحد يشبهه يعني في جميع صفات النبي صلى الله عليه وسلم.